الو لما ما التغت الحفلة؟ لا طلع مو ميت، عم بيمثل. يلا bye. ماما صحيح خاله عزم باسم ياخور على حفلة عرض الأزياء اللي نسويها نحن؟ عزمه وقال جاي، وعزم كمان شكران مرتجى وأكدت له إنها جاية، ومثل العادة طار عقله فيها وقال بتشبهني، مو مثل ما بتطلع بالتلفزيون، بس أطول مني بشوي. ليش قاعدين عم توتوتوا؟ شو القصة؟ نيمتوني بأوضة ماما وقعدتوا توتوتوا؟ يلا على النوم. يا ميت أهلا وسهلا، تفضلوا. يا أهلين، شرفتوا، أهلا وسهلا. تفضلي مدام، جيبوا اولاد، ما بتقدروا تجيبوا اولاد، لانه الحفلة صارت للاولاد ما شاء الله مو لنا. انا رايحة منيرة خانم. رايحة وين رايحة فادي؟ شو؟ معلش اذا بتريدي بدي امشي ولا تساليني ليش. لك شو ما اسالك ليش؟ حدا زعلك؟ يا حبيبتي خليني امشي، لانه الواحد اذا ما حفظ قدره وقيمته ما حدا بيحفظ له اياه. فادي شو بدك؟ وانت عملتيني معتمدة عليكي بالضيافه انا. والله شو معتمدة علي؟ قالوا لها للحمار عازمينك على العرس، قال لهم طبعا، يا لزق المي يا ملء الحطب. خلص ام فادي روقي روقي. لو معتمدة علي كنت خليتي اولادي هن اللي يعرضوا بيجامات الرياضة، مو ابو راضي وابنه. ابو راضي وابنه يا منيرة خانم هيك بتعملي؟ حتى عزيمة، حتى عزيمة يا منظومة ما عزمتيهم لاولادي. شوفي. اهلا وسهلا، اهلين اهلين، شرفتوا. يسلقوا بدنك. كل الناس جايبين اولادهم معهم. والله العظيم نسوة نسوة، بعدين انت اولادك بدك عزيمة، روحي جيبيهم قوام قوام روحي. منين بدي اجيبهم؟ روحي جيبيهم، منين بدي اجيبهم؟ لما لقيتك ما عزمتيهم وكسرتي بخاطرهم، قلتي يمكن مانك عازمة اولاد، مشان هيك بعتهم لبيت جدك، خاطرك. ام فادي، ام فادي، ما خلص خلص حقك علي، إلو مني كل واحد بيجامة رياضة هدية هيك مني. لا معلش ما بدي تعطي كل واحد بيجامة رياضة، هلا كل واحد بيقول لي بدي مع البيجامة بوت، وأنا بصراحة ما معي مصاري أجيب لهم بهالأيام، خاطرك. خلص ام فادي تعي شوي. ما بدي عم قول ام فادي. أهلين أهلين أهلين، تفضلوا هون هون. يا أهلين أهلين، تفضلوا أهلين وسهلين، يا أهلا وسهلا. فضحتيني، تعي لهون. خلاص إلهم بوط مع كل بيجامة، فوتي نقيهم هلا، ها بجوز يخلصوا بالعرض، فوتي تعي. تقبشيني امتى بقول لك وانا ما بدك تهديني شيء؟ بعرف انه الهدية ما بتنطلب، بس يعني انت مزوقه ما في بيناتنا تكليف. ماشي يلا تعي. لك سكري سكري تلفون هاي، لك سكري لولا في عالم كثير برا. طفوا الإضاءة، أصبح أكيد جاي لأنه وعده لخاله، إذا ما عملتوا تصوير أكيد رح يجي. أكيد إذا شافني رح يعرض علي فوراً إني أشتغل بطولة معه، أكيد رح باخذ له عقله. ايه فيفي، بركي أنا اللي عجبته مو أنتِ، يعني إذا أنا اللي عجبته ما في زعل. لا في زعل. لا ما في زعل. لا في زعل. لا ما في زعل. إيه آه. بعدين وين لساته ما تجوز؟ أنتِ صغيرة. لا ماني صغيرة. لا صغيرة. لا ماني صغيرة. إيه آه. خلصنا بقى أنتِ وياها، هلا رح تقعدوا تتخانقوا عليه، يمكن لا تعجبيه أنتِ ولا أنتِ، يمكن أعجبه أنا لمثل معه دور بنته. هلا وقتك أنتِ وياها، خلصونا بقى، الناس عم تفوت طفات طفات. قولي قولي اجا باسم ياخر وشكرا مرتجى فاتوا على المدخل. تفضل تفضل استاذ. تفضل شرف شرف يا انس، شكرا، اهلا وسهلا. شكرا. تفضل تفضل شرف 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 شرف. أطول من خاله. أهلا وسهلا، أهلين آسيا، شكرا. مرحبا. أهلين، أهلا وسهلا، أهلين أهلين أستاذ باسم. كيف صحتك؟ شرفتونا نورتونا، يا أهلين. أهلا. تفضل. وقع. لا تآخذنا دخيلك يا أستاذ، تفضل. شو صار؟ باسم. يمكن من كثر النظافة. باسم هدي، بدون شي بيقولوا علينا نحن تبع مسلسلات الزحلطة. تعويذة هشام شربتجي بس بطلناها بإذن الله. تفضل تفضل واهلا وسهلا. ما قلت لك لا تحكي عليه، ملائكته حاضرة. تفضل تفضل. يلا يا الله ما احلاك، احلى من التلفزيون. تسلمي. شباب الصبايا انا بتشوفوا هيك؟ مرحبا، كيفك؟ معجبة فيك كثير انا. تسلمي تسلمي، تسلمي لي انت ومبارك، ما في احلى منه. الله يخليكي يا رب، شكرا. قلت لك عزموا الحمار على فادي. اهلين، اهلا وسهلا. يا الله ما احلاكي، تسلمي. مولك مولك مولك، تفضل تفضل. وين الكرسي؟ بعمل هيك بعمل هيك، ما في كرسي. سلو. تفضل خالي، تفضل. يا الله شو بتشبهك شكرا. إيه في شبه خالي، بس كل وحدة شكل. ايه سلوم شو؟ ما بشتغل تاريخي. ايه سلوم، استحوا على حالكم، شو 2000 على الحلقة انت الثاني؟ طيب ماشي، حاول اقنعه. مع السلامة، اهلين سلوم، اهلين اهلين، هلا حبيبي هلا. عن اذنكم. ان شاء الله ان شاء الله قلدي لنا طرفان. عجبك هالطلب؟ هلا اذا ما قلت لها اياها بتقول شايفه حالها، شو اعمل؟ اتصرف. مرشحة اخطئي، مرشحة مزكمة من امبارح حالتها حالي. يا الله شو ما كنتي تكوني، والله حلوة أحلى من التلفزيون، يا شو أحلاكي. تسلمي. شو ما بدك تطلعي يا قمر؟ كيف ما بدك تطلعي؟ ما بدي اطلع مشان الله ابو راضي، ما بدي اطلع. لك من شوي كنت راضي، يعني شو صار لك كنت راضي يعني، بس لما شفت العالم ما عاد فيني كلي عم رجف كلي. خلاص خلاص انت وياها. ما بدي اطلع يا خالة مشان الله، ما بدي اطلع. لا تطلعي لا تطلعي خلص، هيئ حالك ابو راضي، انت بتطلع هلا اول شيء. انا اول شيء خالو؟ ايه انت. كيف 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 اول شيء؟ لك شو صار لك؟ يا الله شو حلوة ساعتك، اصلية ولا تقليد؟ ايه سلوم، شو؟ بدفع 2725. يا شو بسوق البطاطا نحن؟ ما بدي، مرتبطة. مرتبطة يا سلوم مرتبطة. الله معك. أهلا وسهلا. هلا رح نبتدي العرض يلي حيكون ريعه للجمعيات الخيرية والمعاقين. فضيت قنينة الغاز. عم بقول لها خلص الغاز. حبيبي شو 2815. خلاص قل له انه بخاف من الخيل. بتخاف من الخيل، بتخاف من الخيل يا سلوم. الله معك. مين سلوم؟ رفيقه خالي. صوتك. لا عم بمزح. إيه شلون؟ قد ايه؟ قال 3000 اخر كلامه، ما عطى هالسعر لحدا بتاريخه. ما بدي حلها من عندك باسم. ايه سلوم اعتزلي. ايه ايه على راسي سلوم، اهلين حبيبي، بارك الله فيك، الله معك. يلا نمشي. شرفي. الله يعطيكم العافية، فرصة سعيدة. الله معك. سلامات. يا أمورة. شرفي. اهلا وسهلا، شرفتوا، تفضلوا. فرصة سعيدة جدا، فرصة سعيدة جدا. لا لا تربينا بالفندق. سلمي على الصبايا، شكرا كثير. شكرا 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 جزيلا. شكرا شكرا شكرا. يلا سلامات. يلا bye bye. الله معكم، مع السلامة. اشترى من كل موديل 30 قطعة وقال بعتوهم لليونيسيف. وشكرا.